في برضو موضوع بتسببه السمنه وهو محرج جدا. يعني من يعاني من السمنه 90% بيشخروا وهم نايمين. الشخير حميد وشخير مرضي. الشخير المرضي فعلا العوامل الرئيسيه الاولى والاخيره ليه هي زياده الوزن وزياده الدهون داخل الجسم. بيخليه نايم، يعني هو مش قادر ياخد نفسه، فنايم بنوع متقطع، بيقلق اوقات كتير جدا، بيقطع النفس. طب يعني ينفع؟ يعني هل لو ست لسه متجوزه جديد وبتعاني من سمنه وده ما يحرجهاش قدام جوزها او ما يحرجش الزوج قدام الزوجه؟ لان من يعاني من السمنه لا يختلف ما بين راجل او ست. والدراسات وكل الدراسات اللي بتجري على هذا الموضوع ما بتفرقش ما بين من يعاني من السمنه سواء ست او راجل. فاحنا لازم نشوف احنا واخدين نفسنا ورايحين فين. ابدأ بنفسك.